اكثر حاجه اللي انت فخور بها؟ هو الحقيقه فما حاجه عندها علاقه بال كيش نقولها بالانطباع الشخصي، انه فما حاجه سان ديفي بيرسونيل اللي انا عشته عام 2012 هو الجيك جيستيون الكترونيك دو كوريسبوندونس. معناتها جيتي لا à l'initiation du projet و j'avais le choc وقت اللي جيت en 2016 ونلقى مازال معناتها في الفاز بيلوت نتاعو. دونك بالنسبه لي سي اون ريوسيت نعتز بها، على خاطر سي ان بروجي اللي يطول ولكن في نفس الوقت معناتها اليوم واقع ولا. واليوم هو نجم تقول بدايه نتاع تغير كبير في الاداره وفي لي بروسيس ادمينستراتيف وفي الثقافه الاداريه. دونك احنا اللي كنا نحكيو عليه قبل الاداره الالكترونيه وقتاش كل بدينا نشوفه اليوم في الاداره الالكترونيه من خلال على الاقل الجاي كذا. دونك هذا سي اون فيرتي، ولكن سي اون فيرتي بيرسونيل. لكن ما تنساش اللي احنا راهو حكومه وحده وطنيه، واللي وقت اللي جينا نحن كانت عندنا اولويات، والاولويات نتاعنا حاولنا احنا في اول ما بدينا نخدموا ونعملوا في الرود ماب نتاعنا، حاولنا انه نعملوا توفيق ونعملوا معناتها الينيومون ما بين لا استراتيجي ناسيونال دو نوميريك اللي هي ايتابلي ديجا ولي بريوريتي نتاع حكومه الوحده الوطنيه. وهذا سيتي ان اكزرسيس ديفيسيل، ولكن ما في اختي انا بعد عام هو انه احنا اندرجنا ضمن اولويات حكومه الوحده الوطنيه. كيفاش؟ انه احنا من اهم الاولويات هو تحفيز النمو والتشغيل وكذا. نحن كنا بارمي لي زاكتور اللي في رغم اللي فما صعوبات في الواقع الاقتصادي وكل شيء on a contribué للتشغيل، وهذه حاجه اللي تخلي الانسان فيغ، لانه ما اكثرش من حاجه تفرح الانسان هو انه معناتها يساهم في الموضوع هذا اللي هو موضوع يهم التوانسه الكل. الحاجه الثانيه انه احنا ساهمنا في ان الموقع وبلادنا نعطيو الصوره الايجابيه على بلادنا. دخلنا في سمارت افريكا، وقع اختيار تونس كهب بور لو كوميرس الكترونيك مع البريد التونسي. كيف ايضا كما تذكر دي واي معناتها الهب ريجيونال، اول بلاد في افريقيا الهب نتاعها معناتها يكون اوبيراسيونيل جوست 6 موا بعد ما عملنا الاتفاق مع دونا فاونديشن في اطار التمشي جديد اللي باش يكون عنده مستقبل ان شاء الله، خاصه مع الانترنت دي زوبجي ومع تطور جديد تاع الانترنت. ما عادش باش نحكيو على دي ان اس، بلوتو باش نحكيو على دي واي اللي هي دي ان اس دي زوبجي. هذه تونس اليوم ولات هاب ريكونو parmi les 6 hubs opérationnels على مستوى العالم كامل. كيف البريد التونسي معناتها عنده إشعاع كبير في إفريقيا. خذينا مواقع في الكونسي بريزيدونس كونسي دادمينستراسيون تاع الاتحاد الافريقي، خذينا مواقع في الكونسي دادمينستراسيون تاع الاتحاد البريدي العالمي. نظمنا افيك معناتها اكسيلونس الحقيقه، وهنا لونور يمشي للناس الكل اللي ساهمت في الشيء هذا. نظمنا لامنتي اللي هي القمه العالميه لمجتمع المعلومات، واللي لمت اكثر من 1000 خبير من العالم كامل، واللي جاوا وان شاء الله يوليوا يعني سفراء لبلادنا ويعطيوا الفكره. كيف فما مشاريع متعطله كانت واقفه في سوبكوم مثلا. سوبكوم المقر الجديد نتاعها ما نرى في كي تغزلوا من برا في البول تكنولوجيك، ولكنه كان بالداخل خربه. علاش؟ على خاطر معناتها فما شويه عوائق اداريه وشويه عوائق نتاع يعني ديسيزيون، ولكن في نفس الوقت يعطينا مسؤوليات أكثر، لأنه مازلنا في منتصف الطريق. اليوم يلزمنا يكون عندنا أو ميم طون نحققوا نجاحات سريعة باش الناس تطمئن والناس تعرف ترى أنه إحنا قاعدين نقدموا مش قاعدين نوخروا. ولكن في نفس الوقت ما يلزمناش نكتفيو باللي بتيت ميزورات، ما يلزمناش نكتفيو بالسيرف سور لا فاغ، يعني ناخذوا سوجي نسرفيو عليه ومن بعد يوفى ونتعداو لسوجي آخر. لا، يلزمنا نحلوا لي سوجي الكبار، لي سوجي اللي تعبوا ويقلقوا، ولكن هم اللي يبقاو البني فينالمون. خاطر اللي يبقى في الاخر هو الشيء اللي تبنيه للمستقبل. وهذاك علاش احنا توا اللي ينتظر فينا هما ان نواصلوا في لي ريفورم ستركتوريل الكبير اللي بدينا مشروع اصلاح اتصالات تونس. سي لي ريفورم ان تيرم دو كيس كيل فو فير اكزاكتومون. احنا حلينا دي سوجي كبار اللي هما مشروع اصلاح اتصالات تونس،
فيه البارتي يعني قانون، وفيها البارتي معناتها اوبيراسيونيل اورغانيزاسيونيل، وفيها لي نوفو مارشي، وفيها يعني شراكه الاستراتيجيه كيف معناتها نوجدوا لها افق جديده. عندنا الكود دو نوميريك جديد، المجله الرقميه جديده اللي توا معناتها في قلب الريفليكسيون. احنا توا باش نخرجوا درافت ان شاء الله يفرحوا به التوانسه كي يشوفوه، ويكون زاد السوكل نتاع تطوير الاقتصاد الرقمي للعشر سنوات القادمه. كيف ايضا ستارت اب اكت on est en train de finaliser، وان شاء الله قريبا يعني يقع الادوبسيون تاعو في مجلس الوزراء، étant donné que النسخه حاضره تو. المشروع الاخر اللي هو الاديان اللي حكينا عليه، المؤسسه هذه اللي باش تدير وباش تشرف على تنفيذ، سميناها وسيله التنميه الرقميه، واللي الهدف نتاعها هو قياده المشاريع الافقيه الاستراتيجيه للتحول الرقمي، وتكون زادة قاطرة من القاطرات نتاع التحول الرقمي في بلادنا. كيف ثم حاجات خلينا نقولوا نتاع كان جاء عندك تايم ماشين وترجع للتالي، شنو اللي ماذا بيك كنت معناه ما تعملوش والا تعملوا ديفيرامون؟ والله هو كيف تشوف يعني تو احنا خاطر اللي يتفرج من برا راه كل واحد متفرج فارس، كي تدخل وتشوف لي ماشين من الداخل وتشوف معناتها الانفيرونمون وتشوف التحديات نوتامون تحديات الماكرو، فهمت؟ تقول انه يعني بلادنا، وهذه اللي نحب معناتها نركز عليه، بلادنا قاعده تعيش في تجربه نتاع تحول تاريخيه ورايده وبوزيتيف. وراهو انا قاري تيوري دي شونجمون معناتها ذاك اختصاصي. on est dans ce qu'on appelle la vallée du désespoir، معناتها العباد تشوف نحن في الكرو، ولكن ما تشوفش اللي هي ذيك مرحلة، واللي هي مرحلة ضرورية في كل عملية تحول كبيرة تعيش فيها يعني المنظومات الكبرى نوتامون البلدان. أنا قاعد نشوف في أمل كبير، نشوف في إنه عنا فغي بوتنسيال، والمشاريع اللي خدمنا عليهم كما سمارت تونيزيا، ستارت اب تونيزيا، شفنا البوتنسيال اللي عنا. شوف مثلا البوتنسيال نتاع الشركات الناشئة اللي ستارت اب، شيء يعمل كيف، ولكن هذاك يلزمو يطار ويلزمو دوام. ونحن كان فما حاجه معناها ما نقولش نادم عليها ولكن متقلق منها، انه الناس في عوض انها تشوف لو ريزولتا قاعده تشوف كان اللي ما تعملش تشوف. اذا حاجه نتقلق منها ديما الوقت شويه، فهمت؟ هذا هو، هذه هي هكا ديما الوقت شويه. دونك اون اي توجور راترابي بار لو طون. دونك وهذاك علاش يلزمنا ديما اون سو راتراب بار بلوس دو مويان و بلوس دونجاجمون. احنا غالبينها بالانجاجمون، ولكن يعني ان شاء الله قاعدين نأسوا واللي عايشين في بلادنا راهو نفخروا به كتوانسه، ويلزمنا نفخروا به. وهذا الميساج لازم يوصل للتوانسه، راهو يا توانسه رانا قاعدين نعيشوا في تجربه نموذجيه، في تجربه جديده. راهو ما تغزروش كان للاشياء اللي ربما معناتها تظهر لكم كانها يعني سلبيات، لكنها رانا قاعدين نبنيو في اشياء جديده تبقى. هذا ما يعفيش حتى واحد من المسؤولين، معناتها مش تجي هيك بليش، مش تقعد تتفرج وتو تجيك يعني التغير والامور الايجابيه. لا، لازم كل واحد يساهم، ويلزم كل واحد ينقص شويه من اللي عنده ويعطي. كل واحد زاد كيف يؤمن بانه سي بوسيبل. وقت اللي نؤمنوا مع بعضنا انه سي بوسيبل ومع بعضنا راهو احنا مش نوصلوا باذن الله. سي محمد انور معروف، وزير تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي، كلمه الختام. اولا نحب نشكرك على الصبر نتاعك معايا، معناتها لما دي ساعتين هذو عملنا ساعتين انغوجسترمون افكتيفمون. نحب ايضا معناتها نزيد ساشون اللي في الوقت نعمل انترفيو وما يكونش سونور، وقت يكون نكتب لي زارتيكل بارابور او مينيستر ديتيك جينيرالمون نقعد حتى بثلاثه اربع سوايع ويعلش يخرج الارتيكل بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 خاطر نحكيو في برشا مواضيع. نحب ناكد على انه احنا الطرح اللي عايشينه طرح صعيب معناتها، ولكنه تري انتريسون. التحديات كبيره، ولكن نحن on est en train de les affronter de façon sereine. إنه حكومة الوحدة الوطنية يعني حكومة متضامنة متحملة مسؤولياتها، قاعدين نخدموا في إطار رؤية، وهذا هو المهم. عنا وعي بالصعوبات، عنا وعي بالإشكاليات، عنا وعي بمحدودية الإمكانيات، ولكن عنا عزم كبير ومستعدين أن نضحي من أجل بلادنا، وطالبين إنه إحنا الناس الكل مع بعضنا، كل واحد يحط حجرة، وإن شاء الله المستقبل لبلادنا. ويلزمنا نؤمنوا بأنه المستقبل كبير متاع بلادنا، خاطر بلادنا في الآخر
البوتنسيال اللي عندها ينجم يوصلها لبعيد، والبلدان اللي نجحت ما خير منها.